ايكونوميست. في اللايف اللي سبق كنا شفنا لا فونكسيون كينيزيان دانفستيسمون، كنا قرينا كابيتاليزاسيون اي اكتياليزاسيون، وشفنا ليفيكاسيتي مارجينال دو كابيتال اي لي ريغل دي شوا دانفستيسمون. دابا غادي نكملوا ان شاء الله وغادي نشوفوا ليكيليبر ماكرو ايكونوميك اي ريفوني دو بلان امبلوا. غادي نقراو ليكيليبر كونطابل اكس بوست اللي كنرمزوا لها باكس بوست، ليكيليبر ايكونوميك اللي كنرمزوا لها باكس انت. واحد الحاجه اللي ما خصكمش تخلعوا منها، كاين شي اساتذه اللي كيحط لكم فقط اكس بوست وكيحط لكم اكس انت. هاد اكس بوست و اكس انت هما بالونجلي، يعني فقط بالونجلي، ما كيحط لكمش يعني سينيفيكاسيون بالفرنسي، يعني ما عندكملاش تخلعوا شي حاجه اللي هي بسيطه. نكملوا ونقراو لو ريفوني ديكيليبر اي لو ريفوني دو بلان امبلوا. واخا نمشي ليكيليبر كونطابل. L'équilibre comptable, c'est l'équilibre qui se réalise a posteriori sur le marché des biens et services une fois que toutes les opérations économiques aient été effectuées. هو واحد l'équilibre اللي كيتحقق لنا من بعد في المارشي ديال لي بيان اي سيرفيس من بعد ما كنديروا واحد لي زوبيراسيون ايكونوميك. Il exprime une égalité comptable entre les ressources et les emplois. يعني هو كيعبر لنا على واحد المعادله كونطابل ما بين الموارد les ressources et les emplois. Cet équilibre peut être exprimé à l'aide de l'identité suivante. Voilà, on a parlé de la fonction. Les ressources et les emplois. Les ressources, je ne sais pas les ressources. Je ne sais pas les ressources, mais dans les territoires marocains, les ressources, c'est le PIB. Le PIB, c'est la somme des valeurs ajoutées. Donc, هو le PIB. كنرمزوا له le PIB. ولكن حنا ما كان يعني داكشي اللي كنجو ماشي هو بوحدو اللي كنستعملوه. لا، كنجيبوا شي حاجه من الخارج، يعني داكشي ديال لامبورطاسيون اللي كنستوردوه حنايا عندنا البلاد، هذاك هما الموارد كامله ديالنا. هو البي اي بي بليس الموارد، سي البي اي بي بليس لامبورطاسيون. الوغ ايت ايغال لومبلوا. لومبلوا سي هذاك الشيء الموارد شنو كنستعملوا بهم، كنكونسوميوهم، يعني عندنا لا كونسوماسيون، وواحد البارتي كتمشي لانفستيسمون، وواحد البارتي يعني كنصدروها ليكسبورطاسيون. الوغ عندنا لي ريسورس est égal les emplois. Alors les ressources c'est le PIB plus M et les emplois c'est la consommation plus l'investissement plus l'exportation. Alors l'égalité tient au fait que l'investissement correspond comprend la formation brute de capital fixe et la variation de stock. L'investissement qui s'awina هو la formation brute de capital fixe plus la variation des stocks. نمشيو نشوفوا واحد اكزامبل باش تفهموا. عندنا هذا الاكزامبل واسمحوا لي بالنسبه لليكرون، يعني هادشي اللي عطا الله حاليا، اسمحوا لي. واخا عندنا لي زومبلوا هنايا وعندنا لي ريسورس. لي ريسورس سي لو بي اي بي est égal 100 000 درهم، عفوا او ام est égal 20 000 درهم est égal 120 000 درهم، يعني التوتال سي 120 000 درهم. لي زومبلوا قلنا لا كونسوماسيون سي 40 000 اي لانفستيسمون، ها هي لانفستيسمون عندنا واحد البارتي هي la formation brute de capital fixe et la variation de stock. La formation brute de capital fixe est égale 35 000 et la variation de stock est égale 20 000. Alors X c'est X يعني صادرات عندنا 25,000 وعند التوتال يعني سي 120,000. واحد الحاجه اللي هذا يعني هاد الفارياسيون دو ستوك ممكن يكون نيجاتيف ممكن يكون بوزيتيف. الوغ ملي كنديروا لي ريسورس بليس لي زومبلوا وما لقيناش ليغاليتي هنايا، الوغ فين ملي كنجيبوا ديك ليغاليتي كنمشيو نزيدوها بلا فارياسيون دو ستوك او كنقصوها من لا فارياسيون دو ستوك، يعني باش كنجيبوا ليغاليتي. واخا ليكيليبر ايكونوميك، دابا سالينا من ليكيليبر كونطابل نمشيو ليكيليبر ايكونوميك. ليكيليبر كونطابل كتكون عندنا في لا فان دو بيريود. الوغ ليكيليبر ايكونوميك كيكون عندنا في لو ديبي. ليكيليبر ايكونوميك هو اللي غادي نتعمقوا فيه مزيان وخصكم تفهموه معايا مزيان. ليكيليبر ايكونوميك سي ليكيليبر ايكونوميك كوريسبون او بريفيزيون دي اجون ايكونوميك. الوغ la théorie keynésienne, l'équilibre économique correspond aux prévisions des agents économiques. C'est la théorie keynésienne, l'équilibre économique n'est pas automatique, mais un état possible de l'économie. يعني ماشي عفوي ولكن ممكن يتحقق لنا. Condition d'équilibre, كما كنعرفوا في l'équilibre économique, c'est l'offre globale est égale à la demande globale. Alors l'offre globale est égale à la demande globale. L'offre globale, c'est la consommation plus l'épargne. Le revenu, Y c'est le revenu. الغوفوني كما كنعرفوا عندك واحد لابارتي كما هضرنا، بارتي ديال لا غوفوني شنو كدير بها؟ عندك اما كتمشي تكونسوميها واما كتمشي تخبعها، يعني سوا لي بار سوا لا كونسوماسيون. هادشي اللي يمكن لك دير بهاد الغوفوني ديالك. لا دوموند جلوبال عندنا سوا لا كونسوماسيون سوا لانفستيسمون. فوالا. الوغ دابا عندنا قلنا ايغريت ايت ايغال ا دي، الوغ سي سي بلس اس est égal à C plus E. ها هي C plus S est égal à C plus S. غادي نختزلوا بهاد السي وهاد السي. شنو تولي كتساوي لنا لا دوموند est égal لوفر، يعني ليكيليبر شنو يولي كيساوي لنا سي اس ليبارن بلس لانفستيسمون. هي هادي سي اس est égal I. alors c'est S en fonction de revenu ou E en fonction de taux d'intérêt.
le revenu d'équilibre et le revenu de plein d'emploi. المهم غادي معايا مزيان. كينز قال لك كينز même si l'économie est en équilibre يعني واخا عندنا l'économie في l'équilibre, celui-ci peut coexister avec un déséquilibre en matière d'emploi. واخا يكون عندنا l'économie في واحد l'équilibre, ممكن يكون عندنا واحد déséquilibre في الماتيير ديال d'emploi. عندنا دو كا في هاد لي زومبلوا, situation de sous-emploi ou situation de sur-emploi. Alors, soit sur-emploi, soit sur-emploi. L'objectif étant atteindre un équilibre de plein emploi. والobjectif حنا كنقلبوا باش نحققوا على l'équilibre ديال le plein d'emploi. يعني le revenu ديال le plein d'emploi او l'équilibre de plein d'emploi. واخا عندنا situation de sous-emploi. اول situation سي le sous-emploi. عندنا هذا الجرافيك هذا. هذا الجرافيك من هنا كتفهموا بزاف ديال الحاجات وخصكم تفهموه مزيان. عندنا هنايا سي ديبونس جلوبال وهنا عندنا الريفوني. هنا كنديروا لا كونسوماسيون بليس لا كونسوماسيون بليس لانفستيسمون. شنو قلنا لا كونسوماسيون بليس لانفستيسمون؟ سي لا دوموند جلوبال. يعني كان هذا كنرسموا عندنا لا كونسوماسيون بليس لانفستيسمون وكيعطيوكم لا كونسوماسيون بليس لانفستيسمون ديال بلان دومبلوا وانتوما كتقلبوا على ليكيليبر. يعني نتوما عندكم سيتياسيون ديال بلان امبلوا مثلا تيعطيك الريفوني ديال بلان امبلوا وانتوما كتقلبوا على الريفوني ديال ليكيليبر. هنايا سيتياسيون ديال سو امبلوا. سيتياسيون دو سو امبلوا تيكون عندنا الريفوني ديكيليبر اللي كنرمزوا له ايغريت او اصغر من الريفوني ديال بلان امبلوا. يعني عندنا الريفوني ديال هاد البوان هذا ديال ليكيليبر اللي لقينا حنايا اصغر من هاد النقطه هذه. يعني عندنا سيتياسيون ديال سو امبلوا. يعني شنو هي سو امبلوا؟ بلان دومبلوا هو ما كاينش الشوماج كاع وسو امبلوا هو عندنا الشوماج. حنا كنقلبوا على الريفوني ديال البلان امبلوا باش نحيدوا الشوماج. الوغ كنقلبوا على السيتياسيون هذا. يعني الا كان عندنا ايغريد او اصغر من ايغريد بي او حنا في واحد سيتياسيون ديال سو امبلوا. ملي نقول لك تعطيك مثلا في ليكزارسيس تيقول لك اين سيتياسيون عندنا هو سو امبلوا لا بلان دومبلوا. شنو كدير؟ كتمشي تقارن الريفوني ديكيليبر مع الريفوني دو بلان امبلوا. الا لقيتي الريفوني ديكيليبر اصغر من الريفوني ديال بلان امبلوا بان انت راه في واحد سيتياسيون ديال سو امبلوا. الا كان الريفوني ديكيليبر اكبر من الريفوني دو بلان امبلوا يعني الريفوني دو بلان امبلوا فانت في واحد سيتياسيون ديال لو سور امبلوا. هنايا كنرمزوا عليه هاد ليكار هادي هاد ليسباس هذا كنرمزوا ليه ايكار ديفلاسيونيست. يقدر يقول لك يعني حسب لي ليكار ديفلاسيونيست. واخا نمشيو لهنا شنو قال لك؟ سيتياسيون دو سو امبلوا il se caractérise par le fait que le revenu d'équilibre YE, le revenu d'équilibre c'est YE, est inférieur يعني أصغر au revenu qui assure le plein emploi. يعني ce emploi هي YE أصغر من YPE. On relève ici l'existence d'un écart déflationniste. يعني عندنا واحد l'écart déflationniste. نمشيو pour éliminer cet écart باش نحيدو هاد l'écart هذا il faut que la dépense globale que la dépense globale soit augmentée jusqu'au niveau du point A sur le graphique. شنو قال لك؟ باش حنايا نحيدو هاد قال لك pour éliminer هاد l'écart باش نإليمينيو هاد l'écart خصنا نزيدو في الديبونس جلوبال. يعني نطلعو من هاد النقطة نطلعو لهاد النقطة. يعني من نزيدو في لا ديبونس جلوبال نطلعو من هاد النقطة لهاد النقطة. يعني او ما تبقاش لنا هنايا يعني غتولي لنا ا. يعني غادي نوصلو الريفوني ديال بلان دومبلوا. هذا هو الحل اللي عطاوك في هذا. نمشيو ليكار ديفلاسيونيست او سور امبلوا او ليكار ديفلاسيونيست. الجرافيك نفس الجرافيك غير هو شنو اللي يتغير لنا؟ ملي تيكون عندنا سيغ امبلوا او ايكار انفلاسيونيست تيكون عندنا لو ريفوني دو بلان امبلوا اصغر من الريفوني ديال ليكيليبر. يعني الريفوني ديال البلان امبلوا كنقلبوا على الريفوني. حنا كنقلبوا على الريفوني ديال حنا غادي نشوفوا كيفاش كنقلبوا على الريفوني ديال ليكيليبر وكنقارنوه مع الريفوني ديال البلان امبلوا. كنشوفوا الا كان الريفوني دو بلان امبلوا اصغر من الريفوني ديكيليبر حنا في واحد لي سيتياسيون دي ايكار انفلاسيونيست. ولا كان ايكار انفلاسيونيست او سور امبلوا. الا كان العكس حنا راه في واحد ليكار ديفلاسيونيست او سو امبلوا. يعني علاش حنا حبسنا هنايا؟ حنا حبسنا هنايا ومن بعد كتشوفوا بان هذا الخط متقطع ما يمكنناش نزيدو لحقاش حنا في واحد ليكار ديال سور امبلوا. يعني
وصلنا لسيغ امبلوا الغوفوني دي بلان ديكيليبر حد هنايا ما بقاش عندنا شوماج كلشي خدام هنايا صافي ما بقاش عندنا شي واحد باش نزيدو واخا الغوفوني ديكيليبر يعني غنزيدو نطلعو كذا ما غاديش حتى شي واحد كلشي خدام كلشي راضي على داكشي اللي بغا. الوغ دائما عندنا هنايا ايغريد وهنا دي جي او لا ديبونس جلوبال. دابا هنايا لي كار انفلاسيونيست وهنا عندنا لي كار ديفلاسيونيست. عرفوا بانه عندنا هذه سي البوان ديكيليبر شفتوها فين كاينه تحت من ا وهنايا العكس شوف ا لتحت او او عندنا الفوق. هذا هو الفرق ما بين سو امبلوا او سيغ امبلوا. شكرا بزاف كان معكم ايوب النحيلي. ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نكملوا هاد لي سيكسيون لي زيفيت ملتيبليكاتور. غادي نشوفوا ملتيبليكاتور دانفستيسمون لي ديفيرون تيب دو ملتيبليكاتور. المهم ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي باش ان شاء الله يكون اكسبليكاسيون ونسربيو ان شاء الله نساليو علينا الدرس وندوزو لي تيدي وندوزو لي زيكزام نصحوهم. خصكم تفاعلوا معايا باش نعرف راسي واش غادي مزيان ولا ما غاديش مزيان. ملي كيكونش التفاعل كنمشي كنغيب عليكم بزاف لحقاش كنعرف بان الناس ما متفاعلينش مازال ما شافوا لا فيديو كذا ما كنعرفش واش شفتوا الفيديو ولا ما شفتوش الفيديو. الا شفتوا الفيديو خليو لي كومونتير بان شفتوا ولا سولوني على شي حاجه. المهم ناقشوا معايا ناقشوا شي حاجه باش نعرف بانه كذا ونزيد نتحفز باش انني ندير الفيديو ان شاء الله نكملوا الفيديوهات في اقرب وقت. شكرا بزاف وساعتكم مبروكه.